السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في قناة مهندس كهرباء محترف. لو حضرتك لسه شغال جديد واتطلب منك تصمم إضاءة لمكان معين، إيه أسهل طريقة ممكن تستخدمها علشان تنجز الشغلانة المطلوبة منك بحيث تكون طريقة فنية سليمة وتديلك نتائج كويسة ومقبولة؟ ده اللي هنتعرف عليه في الفيديو اللي معانا، ونبدأ على بركة الله. بسم الله الرحمن الرحيم. أسهل وأسرع طريقة ممكن تصمم بيها إضاءة داخلية هي طريقة اليومن. باختصار كده بتعرف مستوى الإضاءة المطلوب في المكان اللي بتصمم إضاءته إيه، وده ليه جداول بتحدده، وبتحدد نوع وحدات الإضاءة اللي هتستخدمها، وبناء عليه قيمة الفيض الضوئي الليومينس فلكس فاي اللي بتنتجها هذه الوحدات، وبتحسب عدد وحدات الإضاءة المطلوبة N بالطريقة الآتية: N كابيتال بتساوي E في A على N سمول في فاي في يو اف في ام اف، حيث N ال N كابيتال هي عدد وحدات الإضاءة، والإي هي شدة الاستضاءة المطلوبة وتقاس بوحدة اليومن لكل متر مربع أو اللكس، وهي عبارة عن كمية الفيض الضوئي باليومن الساقط عموديا على وحدة المساحات بالمتر المربع. ودي بيكون ليها جداول بتحدد قيم شدة الاستضاءة الموصى بها للمكان اللي بنصمم الإضاءة بتاعته، والجداول دي موجودة في كود تصميم أعمال الإضاءة أو كتالوجات الشركات المصنعة لوحدات الإضاءة، وهتلاقوا نسخة منها في رابط أسفل الفيديو. والA هي مساحة المكان أو مستوى أو سطح التشغيل بالمتر المربع، والN سمول هي عدد اللمبات بوحدة الإضاءة الواحدة، والفاي هي الفيض الضوئي لللمبة الواحدة بالليومن، وهي عبارة عن الكمية الكلية للضوء المرئي المنبعث من المصباح أو وحدة الإضاءة في الثانية الواحدة، ودي بتكون موجودة في الكتالوجات أو الداتا شيتس الخاصة بالشركات المصنعة لوحدات الإضاءة. أما بالنسبة لليو اف فهو معامل الاستفادة أو الانتفاع اليوتيلايزيشن فاكتور، والام اف هو معامل الصيانة أو المينتنانس فاكتور. الرموز أو الكميات اللي فاتت دي سهلة ومألوفة عند كتير من اللي بيشتغلوا في المجال بتاعنا، باستثناء معامل الاستفادة أو الانتفاع اليوتيلايزيشن فاكتور يو اف، ومعامل الصيانة المينتنانس فاكتور ام اف، وهنتكلم عنهم بشيء من التفصيل. معامل الاستفادة أو الانتفاع اليوتيلايزيشن فاكتور اليو اف هو رقم أقل من الواحد، وبيمثل النسبة بين الفيض الضوئي عند مستوى التشغيل، يعني الضوء اللي بيوصل إلى سطح المكتب أو سطح العمل، والفيض الضوئي الكلي المتولد من المصباح أو وحدة الإضاءة. والمعامل ده بيعتمد في تحديد قيمته على 3 حاجات. الحاجة الأولى هي شكل أو نوع وحدة الإضاءة، وهنا بلاقي عندي 6 أشكال أساسية من وحدات الإضاءة حسب تصنيف هيئة الإضاءة الدولية CIE كالآتي: إضاءة مباشرة وإضاءة شبه مباشرة، وإضاءة غير مباشرة وإضاءة شبه غير مباشرة، وإضاءة ذات انتشار عام وإضاءة مباشرة غير مباشرة. والحاجة التانية هي أبعاد الغرفة طول في عرض وارتفاع وحدة الإضاءة عن سطح العمل أو التشغيل، وده بيعبر عنه بمعامل الغرفة أو الروم إندكس، وبيرمز له بالرمز K، وبيتم حسابه إما بالعلاقة الآتية: K بيساوي L في W على HRC مضروبة في L زائد W، حيث ال L وال W هو طول وعرض الغرفة، وال HRC هو ارتفاع وحدة الإضاءة عن سطح العمل أو التشغيل. أو ممكن أحدد معامل الغرفة بمعلومية أبعادها عن طريق جداول مباشرة زي الجداول الموجودة في الكود المصري في الجزء الخاص بأعمال التصميم، وهتلاقوا نسخة منها في رابط أسفل الفيديو. الحاجة الثالثة هي معامل الانعكاس للأسقف والحوائط والأرضيات، وده مرتبط بألوان الدهانات والمواد المستخدمة في التشطيب، وبتكون قيمه كالآتي: 70 أو 75% للون الأبيض والألوان الفاتحة جدا، و50% للألوان الفاتحة، و30% للألوان الوسط بين الفاتح والغامق، و10% للألوان الغامقة. وقيمة معامل الاستفادة أو الانتفاع اليوتيلايزيشن فاكتور دي بقدر أحصل عليها من خلال جداول موجودة في كود تصميم أعمال الإضاءة، وهتلاقوا نسخة منها في رابط أسفل الفيديو، أو من خلال كتالوجات وتقارير اختبارات الشركات المصنعة لوحدات الإضاءة. أما بالنسبة لمعامل الصيانة المينتنانس فاكتور MF فهو أيضا رقم أقل من الواحد، وبيعبر عن مدى نقصان أو تدهور الضوء الصادر من وحدات الإضاءة مع الزمن نتيجة العوامل الآتية: التراب المتراكم على أسطح الغرفة، والتراب المتراكم على وحدة الإضاءة، وانخفاض قيمة الفيض الضوئي الناتج عن وحدة الإضاءة نتيجة استهلاكها مع الزمن.
وقيمة معامل الصيانة أو المينتنانس فاكتور دي بتتراوح ما بين 76% إلى 1 في حالة الصيانة الدورية المنتظمة، وما بين 66% إلى 75% في حالة الصيانة غير المنتظمة لوحدات الإضاءة. ناخد مثال: لو عندي غرفة مكتب مساحتها 4 متر في 3 متر وارتفاع السقف 3 متر، وهستخدم في إضاءتها وحدات إضاءة لوفر هاي ميرور مقاس 60 في 60 بأربعة لمبة ليد تيوب، قدرة اللمبة الواحدة 9 واط. الوحدة دي بتركب لاتش على السقف مباشرة أو سيرفس ماونتد، والفيض الضوئي أو اليومينس فلكس لللمبة الواحدة 900 ليومن، يعني وحدة الإضاءة الواحدة بتخرج فيض ضوئي 3600 ليومن. وبالرجوع لجداول مستويات شدة الإضاءة في الكود المصري، هلاقي إن غرفة المكتب دي بتحتاج لشدة إضاءة مقدارها 500 لكس. كده بقى عندي كل الداتا اللي محتاجها علشان أقدر أحسب عدد وحدات الإضاءة المطلوبة للمكتب ده، فيما عدا كل من معامل الاستفادة أو الانتفاع اليوتيلايزيشن فاكتور UF، ومعامل الصيانة المينتنانس فاكتور MF. بالنسبة لمعامل الصيانة المينتنانس فاكتور MF هنفرضه في حدود 8/10 باعتبار صيانة دورية منتظمة لوحدات الإضاءة. أما بالنسبة لمعامل الاستفادة اليوتيلايزيشن فاكتور UF فده بيحتاج بعض الخطوات علشان أقدر أحدده. أول حاجة هفرض إن ارتفاع المكاتب عن سطح الأرض حوالي 80 سنتي، وبما إني هثبت الكشافات دي لاتش على السقف مباشرة، فارتفاع الكشافات عن سطح العمل أو سطح المكتب هيساوي 3 متر ناقص 8/10 متر، يعني بيساوي 2.2 متر. الخطوة اللي بعد كده إني بحدد معامل الغرفة أو الروم اندكس K من العلاقة الآتية: K بيساوي L في W على HRC في L زائد W. لو عندي جداول لوحدة الإضاءة اللي هستخدمها من كتالوج أو تقارير اختبارات الشركة المصنعة زي اللي ظاهرة معانا دلوقتي، وبدلالة معاملات الانعكاس للسقف والحوائط والأرضيات، بقدر أحدد معامل الاستفادة اليوتيلايزيشن فاكتور UF. طيب لو ما عنديش الجداول دي هعمل إيه؟ هروح لجداول معامل الغرفة الموجودة في الكود المصري في الجزء الخاص بأعمال التصميم، وبمعلومية أبعاد الغرفة وارتفاع الكشافات عن سطح العمل أو سطح المكتب هقدر أحدد معامل الغرفة، واللي بيكون عبارة عن حرف من A إلى J. وفي المثال اللي معانا الغرفة أبعادها 4 متر في 3 متر، وارتفاع الكشافات عن سطح العمل أو سطح المكتب 2.2 متر، وبالتالي معامل الغرفة هنا بيمثله حرف G. بعدين بروح لجداول معامل الاستفادة اليوتيلايزيشن فاكتور في الكود المصري، وأنا محدد نوع وحدات الإضاءة اللي هستخدمها، وفي المثال ده هي عبارة عن وحدات إضاءة لوفر هاي ميرور بتركب لاتش على السقف مباشرة أو سيرفس ماونتد، واللي واخدة كود رقم 35 في الجداول. وبفرض إن السقف لونه أبيض يعني معامل انعكاسه 75%، والحوائط لونها فاتح يعني معامل انعكاسها 50%، فبلاقي إن معامل الاستفادة اليوتيلايزيشن فاكتور المناظر لمعامل غرفة G بيساوي 46% زي ما هو باين في الجداول قدامنا. وهنا أنا عندي ملحوظة مهمة، علشان لو معرفتش تتحصل على كل من معامل الصيانة ومعامل الاستفادة بسهولة، فممكن تفرض حاصل ضرب الاتنين في حدود 49% أو 5/10 تقريبا، وتعوض بالقيمة دي في المعادلة، ولكن الحساب طبعا بيكون أقل دقة. إذا عدد وحدات الإضاءة المطلوبة N هيساوي E في A على N سمول في Phi في UF في MF بيساوي 500 في 12 على 4 في 900 في 46% في 8/10. الكلام ده بيساوي 4.53%، يعني تقريبا 5. الخطوة اللي بعد كده هي حساب نسبة المسافة بين وحدات الإضاءة إلى ارتفاع عن سطح العمل، وهو ما يسمى بال SHR أو ال Space to Height Ratio، واللي بتساوي 1 على HRC مضروب في جذر A على N. وفي المثال اللي معانا ال SHR هتساوي 1 على 2.2 مضروب في جذر 12 على 5، يعني بيساوي تقريبا 704/1000. بمعرفة ال SHR أو ال Space to Height Ratio وارتفاع وحدات الإضاءة عن سطح العمل، بقدر أحسب المسافة بين وحدتين إضاءة متتاليتين كالآتي: المسافة بين وحدتين إضاءة بتساوي ال SHR في ال HRC بتساوي 704/1000 في 2.2 متر، يعني بتساوي 1.55 متر. المكتب اللي عندنا في المثال ده أبعاده 3 متر في 4 متر. بنحسب عدد صفوف وحدات الإضاءة في البعد 3 متر، فبنلاقيه بيساوي 3 متر على 1.55 متر بيساوي 1.94، يعني تقريبا 2، يعني عندي صفين من وحدات الإضاءة.
ونحسب عدد وحدات الإضاءة في كل صف، يعني عدد الأعمدة في البعد ال4 متر، واللي بيساوي عدد وحدات الإضاءة الناتج في الحساب على عدد الصفوف بيساوي 5/2 بيساوي 2.5، يعني 3 تقريبا. يعني عندي 3 وحدات إضاءة في كل صف، يعني 3 أعمدة. وبالتالي بلاقي إن إجمالي عدد وحدات الإضاءة اللي هحتاجه في الغرفة بيساوي 2 في 3، يعني 6 وحدات إضاءة متوزعين في صورة صفين و3 أعمدة. وبيحققوا لي شدة إضاءة مقدارها E بيساوي N كابيتال في N سمول في فاي في يو اف في ام اف على A، بيساوي 6 في 4 في 900 في 46 في 8 على 12، بيساوي 662.4 لكس أو اليومن لكل متر مربع، اللي هي أكبر من 500 لكس. أرجع تاني أقسم أو أقسط أبعاد الغرفة على عدد الصفوف والأعمدة اللي حصلت عليه في الحساب، علشان أحدد المسافة النهائية بين كل وحدتين إضاءة في الاتجاه الطولي والاتجاه العرضي كالآتي. المسافة بين وحدتين إضاءة في الاتجاه الطولي بتساوي طول الغرفة أو البعد الأكبر على عدد الصفوف أو عدد الأعمدة أيهما أكبر. وفي حالة المثال اللي معانا بتساوي 4 متر على 3 بتساوي 1.33 متر، وباخد المسافة بين أول أو آخر وحدة إضاءة مع الحائط، نص الرقم ده يعني في حدود 67 سنتي. والمسافة بين وحدتين إضاءة في الاتجاه العرضي بتساوي عرض الغرفة أو البعد الأصغر على عدد الصفوف أو عدد الأعمدة أيهما أصغر. وفي حالة المثال اللي معانا بتساوي 3 متر على 2، يعني 1.5 متر، وباخد المسافة بين أول أو آخر وحدة إضاءة مع الحائط، نص الرقم ده يعني 75 سنتي. كده أبقى وصلت للشكل النهائي لتوزيع وحدات الإضاءة المطلوبة للغرفة زي ما هو باين قدامنا. نلخص خطوات الحساب تاني علشان ما نتلخبطش. 1. تحديد مستوى شدة الإضاءة المطلوب للمكان، بيتحدد من جداول الكود أو كتالوجات الشركات المصنعة لوحدات الإضاءة. 2. اختيار وحدات الإضاءة المناسبة للمكان، وبناء عليه بحدد قيمة الفيض الضوئي أو اليومينس فلكس اللي بتنتجها هذه الوحدات فاي. 3. تحديد معامل الصيانة المينتنانس فاكتور MF، واللي في الغالب بيؤخذ 8/10. 4. حساب معامل الغرفة الروم اندكس بمعلومية أبعادها، وتحديد معاملات الانعكاس للسقف والحوايط والأرضيات، ومن المعلومات دي بحدد معامل الاستفادة أو الانتفاع اليوتيلايزيشن فاكتور UF من جداول الكود أو كتالوجات أو تقارير اختبارات الشركات المصنعة لوحدات الإضاءة. 5. حساب عدد وحدات الإضاءة المطلوبة من العلاقة N بتساوي E في A على N سمول في فاي في UF في MF. و6. حساب ال SHR أو ال Space to Height Ratio من العلاقة SHR بتساوي 1 على HRC في جذر A على N. 7. حساب المسافة بين وحدتين إضاءة متتاليتين، واللي بتساوي ال SHR مضروبة في HRC. و8. حساب عدد الصفوف وعدد الأعمدة ومنها العدد النهائي لوحدات الإضاءة. وآخر خطوة 9 هي حساب شدة الإضاءة النهائية ورسم المسقط الأفقي أو اللي أوت لتوزيع وحدات الإضاءة بالغرفة. هديلك مثال تاني وهنتظر منك الحل في كومنت على الفيديو. لو عندك مخزن أبعاده 30 متر في 30 متر وارتفاع السقف 6 متر، متوسط شدة الاستضاءة المطلوبة في حدود 300 لكس، وهستخدم وحدات إضاءة هاي باي من النوع الليد قدرة 150 واط، الفيض الضوئي لها 16,000 ليومن، هتتعلق على بعد 1 متر من السقف، وهفرض ان سطح العمل عندي هو سطح الارض يعني ارتفاعه 0، وهفرض معامل صيانة مينتنانس فاكتور MF 8/10 باعتبار صيانة دورية منتظمة لوحدات الإضاءة. معاملات الانعكاس لكل من السقف والحوائط وسطح العمل على الترتيب بتساوي 7/10 و5/10 و2/10. ومرفق الجدول الخاص بتحديد معامل الاستفادة أو الانتفاع اليوتيلايزيشن فاكتور UF لوحدة الإضاءة المستخدمة. احسب لي عدد وحدات الإضاءة المطلوبة للمخزن ده، وهتلاقي شيت اكسل مرفق مع الفيديو علشان يسهل عليك الحسابات. دي كانت آخر حاجة في الفيديو بتاعنا. لو عجبكم الفيديو دوسوا لايك، ما تنسوش الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس عشان توصلكم فيديوهاتنا الجديدة. بشكركم على المشاهدة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.